هاد ال sondage اللي بغيت نوريكم اليوم هي sonde فريدة من نوعها، احسن من الخباطه وحسن من البريمه بحد ذاتها. هي سهلة في الحفير ديالها، وتقدر تحفر لك بير ديال 100 متر في 4 تسويع ولا 5 تسويع، وبحال السلاسة وكل شيء ذات الطريقة ديالها. نتوما غتشوفوا معايا الفيديو كامل كيفاش غيديروا ليه القادوس ديالو، القادوس ديالو اللي من واحد النوع اللي غادي يعجبكم. وشتوه معايا بحال دابا كتحفر بالمترو هاد تقريبا راه مترو زيادة اللي كتحفر بالبلاصه، ما كاملاش حتى دقيقة كتحفر وتخوي وهداك الشيء. غير ملي كتغرق اللي كيولي عندها شوية ال retard، كتبقى تطلع حتى للفوق وهداك الشيء. المهم هاد ال sondage كاين من شحال هذا مده هادي عند الاوكرانيين والرواسه وهداك الشيء، عندهم بزاف. كتقدر توصل حتى للعمق ديال من 80 حتى ل 100 متر على حساب الحجم ديال هذيك ال sonde اللي غادا تحفر. كاين الصغار وكاين الكبار، فيهم احجام تقدر توصل معاك حتى ل 100 متر ديال الحفير. تصلح بالنسبة للناس اللي عندهم الماء قريب. كاين بعض المناطق هنا في المغرب مازال عندهم الماء على 20 متر، على 30 متر، على 40، على 50. هاد ال sonde خدامه لهم مخيره، والقادوس ديالها غير مكلف حتى هو، غير ودغيا تجبد لك الماء، ودغيا تجبد الماء، والارض واخا تكون قاصحة كاع في الحجر بحال كما كتشوفوا واحد الحجرة قداش راه مسونه حتى هما كتحفرهم، اللهم بارك. و القادوس ديالها اللي زوين اللي عجبني انايا، وكيديروا ليها قادوس ديال بحال هذاك اللي كيديروا، غنقولها لكم ولكن راه باقي جديد، يعني ديال القادوس ديال السيمه بحال ديال الواد الحار اللي كيديروا، هذاك هو القادوس اللي كيديروا ليها، كيهبطوه بالواحد بالواحد. هانتوما غتشوفوه معايا في اخرة الفيديو وغادي يعجبكم. الطريقة ديال الحفير ديالها ساهله، شوف غير اللهم بارك، كتجبد الماء ودير لك قادوس، ما كتسودي ما والو، قادوس فوق قادوس كيتحطوا فوق بعضياتهم ودايز من داك الشيء دايز. بما وصل القادوس وغنتكلم لكم عليه. هنا وصلوا للماء، اللهم بارك. شوفوا الحجرة شحال قداش وشحال كتم غادا مسافة. هادي كون كانت توصل لواحد 160 متر ولا 200 متر تكون مخيرة. كل ما تبارك الله كيدور، المياه موجودة عندهم، اللهم بارك. بالنسبة للقادوس، القادوس كما كتشوفوا معايا هو هذا اللي كيديروا ليها، وهو الطريقة اللي كينزلوا بها ساهله، كينزلوه بكابلي واحد كيبقى غادي منزلو، عنده واحد اللعيبات عدادات، وملي كيجروا الكابلي الاخر الثاني اللي زايد كيطلق وكتخدم مخيرة. وكاين بدا بحال مثلا الا بدا كيريب البير كيديروا القادوس ويبداو يحفروا وسطو ثاني بحال ال sondات العادية، كتخدم مخيرة وبواحد السرعة، حتى الريوسه كيتبدلوا بحالهم بحال ال sondات العادية. ايوا اللهم يسر، وتحياتي للجميع. وها البير كمل بهذاك القادوس ديال السيمه مخير، ما ياثر لا على الصحة ديال الانسان لا والو، والما كيبقى الله يعطيه لكل واحد والله يرحمنا بشي شبعه ديال الشتا. تحياتي للجميع.